السلام عليكم حبوباتي. اليوم جبت لكم باش نديروا العصيده. اللي ما يعرفش كيفاش دارت العصيده نوريها لكم اليوم. هنا عندنا فنجان تاع السميد، هنا عندنا الحليب، تكون كونديا ولا شكاير ولا واش عندك حليب، يعني الحليب اللي عندك. هنا عندنا الزبدة، يعني ديري صول ولا ديري زبدة اصلية ولا واش حبيتي ديريها. هنايا عندنا هذه القشطه تصلح للحلويات، تصلح للطبخ ثاني. وعندنا ملح، عندنا الملح ملح. دركا نزيدو نحطو، نبداو في التحضير. هذو المقادير تاعها. نبداو في التحضير. نجيبو الحليب تاعنا، غنديرو الحليب، نديرو نصف حليب ونصف ماء هكذا. هكذا حبوباتي اللي ما تعرفش العصيده نوريكم كيفاش طيب العصيده. هكذا نزيدوا لها شوية تاع الملح داخل الحليب. هنا نديروا شوية تاع الملح، اللي يحب الملح يديرها شوية مالحة، اللي ما يحبش الملح ما يديرش بزاف. هكذا ونروحوا نحطوا الحليب على النار. هكذا نحطوا الحليب على النار. نخليو الحليب حتى يعود قريب يغلي. نديرو فيه شوية تاع الزبدة هكذا، نديرو فيه الزبدة. ونحركو، نبقاو نحركو هكذا. تعذب الزبدة تاعنا مليح هي في الحليب. هكذا نشوفوا الزبدة تاعنا راهي ذابت داخل الحليب. نجيبوا السميد تاعنا ونبدرو نديرو شوية ونحركو، نديرو شوية، ما نكبوش دفعه واحدة، بشوية بشوية ونحركو باش ما يتعجنلناش هذاك السميد اللي نديروه. واحد يقول له سميد، واحد يقول له دقيق، واحد كل واحد كيفاش يقول له. هكذا وراهي زاكية وبنينه ما شاء الله. هكذا نديرو شوية بشوية هكذا، ما نديروش سميد على دفعه واحدة هكذا. ونبقاو دائما مستمرين في التحريك. نستمروا في التحريك، نبقاو نحركو فيها حتى تختار. هكذا نستمروا في التحريك تاعها، راهي تغلي هكذا. تشوفوا كيش راهي تغلي، راهي بدات تختار. شوفوا كيش بدات تختار. نزيدو نجيبو الفرماج، هذا الجبن الطري هكذا، نزيدو هكا. هذه القشطه، يعني قشطه وزبده، ديري لها الفرماج، ديري لها اي حاجة ديريها لها هكذا. شحال تجي بنينه وتجي ما شاء الله ما شاء الله، تجي بنينه ما شاء الله. ديريها للوليدات، يديروها للناس الكبار، يديروها يعني صحية وبنينه هكذا. شوفي كيفاش تجي. هكذا استمري دايما في التحريك باش ما تلصقلكش من تحت. استمري دايما تحركي، والنار ما تكونش قوية بزاف هكذا. شوفي حبيبتي كيفاش تجي. هذه هي العصيده. اللي ما يعرفش العصيده نوري له العصيده كيفاش تدار. ومن بعد كي طيب خلاص ونسربيوها في الطبسي. كل واحد واش حب يدير، واحد يدير الزيت، يحب يدير لها شوية تاع الزبدة، واحد يحب يدير لها زيت زيتون، واحد يدير لها الدهن تاع العرب، كل واحد واش حب يدير لها. واللي يحب ياكلها ثاني هكذا ياكلها هكذا normal. هكذا راهي طابت العصيده تاعنا. ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوها، راهي بنينه ومليحه ما شاء الله ما شاء الله، مليحة للولاد الصغار، مليحة للي عنده مثلا l'estomac ما يحبش الحار، ما يحبش الطوماطيش، ما يحبش يدير هذو الصوالح هذو ملاح صحية. يعني هذو بكري ماتنا وجدودنا كانوا يديروها، يعيطوا لها العصيده. اللي ما يعرفش كيفاش يديرها راني وريت لكم المقادير التحضير تاعها كيفاش تندار، وان شاء الله نتمنى تجربوها وتنال رضاكم. وهذه هي العصيده تاع الحليب. كاينه العصيده ثاني تاع العصيده تاع اللي يديروها بالطوماطيش والحار والصوالح هذوك، الطوماطيش يديروها بزاف صوالح، وكاين يديرها بالحليب. حنا هذه تاعنا نديروها بالحليب والزبده والفرماج، تجي ما شاء الله ما شاء الله، تجي بنينه ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله هكذا تكل العصيده. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، تنال رضاكم، نتمنى تجربوها، والله غير بنينه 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 ما شاء الله، واللي دارها بصحته ان شاء الله. ونتمنى لكم ان شاء الله تشوفوا الفيديو تاعي هذه وتشوفوا الفيديو هذا وتعجبكم الوصفة هذه تاع العصيده، ونتمنى ان شاء الله تجربوها باذن الله، تجربوها راهي وصفه ناجحة ووصفه مليحة وكاع الناس تحب ديرها. ويعني هذه طبق تقليدي من تاع جدودنا بكري، تاع جدودنا بكري كانوا يديروا العصيده اقتصادية، même في السميد تاعها اقتصاديه. تشوفي ديري فنجان صغير يجيك ما شاء الله، يجيك يعني كمية، تجيك كمية كبيرة ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، وتدخلوا الفيديو ديروا j'aime وديروا like ان شاء الله، وشيروا الفيديو باش يبانوا الفيديوهات تاعي. الله يحفظكم ان شاء الله، الله يستركم، والله يعطيكم ان شاء الله واش راكم متمنين في هذه العواشر. اليوم راني جبت لكم هذه العصيده، وخطره اخرى نجيب لكم ثاني ان شاء الله حاجة واحدة اخرى. وبقوا على خير حباباتي صحاباتي مشاركيني في قناتي. البنات تدخلوا القناة تاعي، دخلوا ديروا j'aime، ديروا j'aime تعيشوا، الله يحفظكم. والله غير كي شتا جوعتني، والله غير جوعتني. انا كرهنا من الشوربة تاع رمضان، كرهنا من هذيك الحوايج الحارة، الحوايج الحامضه، حبينا نديرو هكا شوية نبدلو، نغيرو نديرو حاجة شوية كيما هكا صحية وما توجعش في l'estomac وتجي مليحة. واش راح نقول لكم حبيباتي صحاباتي متابعيني في قناتي، يا البنات دخلوا القناة تاعي، ادخلوا شيروا الفيديو، ديروا j'aime. اللي ما دارتش اشتراك وما كانت دخلت جديدة دير اشتراك وتفعل الجرس يوصلها كل جديد. صحاباتي القدم اللي متابعيني القدم، نتمنى لكم ان شاء الله عيد سعيد، ونتمنى لكم ان شاء الله كل عام وانتم بخير ان شاء الله، وان شاء الله دائما مع وصفات احلام ان شاء الله. نتمنى تعجبكم الوصفات نتاعي، ونقول لكم حباباتي صحاباتي متابعيني في قناتي، راه بفضل الله وفضلكم راني مستمرة، وبفضل الله وفضلكم راهي القناة هذه راهي مفتوحة، وبفضل الله وفضلكم راهي القناة هذه كل مرة نجيب لكم فيها حاجة جديدة. ونتمنى ان شاء الله تكونوا متابعين دائمين يا رب العالمين. واش راح نقول لكم، بقاو على خير وتهلاو في رواحكم وصحة فطوركم.